30 عام، بغيت شي واحد من 25 ل 30 عام، ساكنة في اسبانيا، وبغيت شي واحد يكون في اوروبا، ما يكونش في المغرب. شحال بغي يكون في عمره؟ من 25 ل 30. من 25 عام 30 عام. وماشي مشكل. يلا شكون؟ ماشي مشكلة ما كانش مغربي. شنو بغيتي يكون؟ زعما سينغالي. اي جنسيه. سينغالي منين؟ بحال دابا البنت اللي كانت معاك طوغو. طلع معاها واحد خونا من الجنسية ما عرفتش ها زعما. العراق. زعما ماشي مشكل، زعما اي جنسيه، فهمتي؟ يعني يكون يكون غير يكون مسلم ولا لا يكون يكون مسلم. كافر؟ لا يكون مسلم. كافر؟ لا لا مسلم. الا كان كافر؟ لا لا لا. ها بصح، يعني ضروري خصو يكون مسلم. يكون مسلم. اييه واخا نشوفوه. طلع اخويا. يلا اللي مهتم بها طلع اخويا الدري. بسم الله. مهتم، واخا تفضل اخويا. اللي مهتم ب غيتا. غيتا. غيتا 20 سنة، ساكنة ايه السلام عليكم. اسبانيا. السلام عليكم. فين ساكنة اخويا؟ بخير بخير. ساكن في اكادير، ما ساكنش في اوروبا، هذا هو المشكل. سير تاكل املو. هبط. قلنا لك اوروبا وانت عارفه اوروبا وطالع تبسل عليا هنايا. تخربيق ديال والو. طلع اخويا. السلام عليكم. بقى يعطيني شي حاوية الله يحفظك. الفقير. شي حاوية الله يحفظك يا الفقير. الله يحفظك. راه شي ولد الناس ما بين 25 عام و 30 عام، ما بين 25 عام و 30 عام. ترى ولاد الحرام راه ما كيقرف، راه ما كيعرفوا رمضان، ما يعرفوا شعبان، ما يعرفوا ذو القعدة، ما يعرفوا ذو الحجة، عندهم كلشي بحال بحال. السلام عليكم. السلام عليكم. دير الكاميرا دير. انا كيعجبني ال live ديالك، راك عزيز. كيعجبني فاش كتقول كندعمك في الحوت، كتعجبني فاش كتقول شكون مول الحويته الخامسة، مول لا لا الحويتة لا، السادسة. اعوذ بالله من الشيطان. والله راك عزيز. لا، اعوذ بالله، اعوذ بالله. واش والله لا. اعوذ بالله. السلام عليكم. السلام عليكم. المهدي اجي المهدي تبلوكاج. اجي اجي لطاسيلتك. اجي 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 اختي، عاودي النداء ديالك مرة اخرى، عاودي. غيتا عندي 20 سنة، ساكنة في اسبانيا، كنقلب على شي ولد الناس يكون من 25 عام حتى ل 30 عام، ويكون حتى هو ساكن في اوروبا. يكون ساكن في اوروبا. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. خويا مهتم بهاد السيدة؟ Yes. فين ساكن؟ ماريكان. مزيان امريكان؟ مو مرحبا. ياسين غتبقى تصيفط شي بطاطا غنزبر امك. صافي يا ياسين، صافي طلعتي ليا فوق القرضه تاع الراس ديالي، صافي بسلتي بلا قياس، بسلتي بسلتي يا صاحبي، عينا ما نقولها بشتى الانواع. صافي يا صاحبي. سميتك اخويا؟ قاسم. قاسم. قاسم شحال في عمرك يا قاسم؟ 35 سنة. Already six. I'm about to 36. 36 قريب. ايوا كي انت قلتي 30 عام. شنو؟ 36. عنده 35 عام. 35 ولكن okay ماشي مشكل. واخا ماشي مشكل. If you want me to go down, إذا حبيت نهبط نهبط. 35 عام فين ساكن؟ قلتي في ميريكان. Yes. اش كدير في حياتك؟ في المغرب. Project manager. اش كتقول انت تما؟ Project manager. ما على بالك كيفاش يقولوها بالعربية. Project manager. شنو كتقول انت تما؟ Project manager. لا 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 لا، شنو داك الشيء؟ وشنو؟ Project manager. ما على باليش كيفاش يقولوا لها بالعربيه، project manager، genre manager de projet هكذا بالفرنسي normalement. هاكاك، واخا. قول لي انت يا دابا او ما صايمش؟ خويا راه عندنا 10 تاع الليل، شبيك؟ اه صافي، اسمح لي، اسمح لي. شبيك خويا؟ واخا، قول لي، انت كتكمي؟ كتشرب؟ نكمي دخان. واش انت مغربي؟ لا، ما تبينش. non. مغربي يا خويا؟ Bon، زايد في المغرب، زايد في المغرب، ماما مغربيه. وباك؟ جزيري. ها مزيان. انا زايد في تيزنيت، تعرف تيزنيت؟ زايد في تيزنيت انا. هي نعرفها نعرفها. واخا، تفضل هضر مع السيده، تفضل تفضل. انا بانت لي وين ساكنة اختي؟ واسمك بعدا؟ مغربي. واسمك وين ساكنة؟ اسبانيا. شنو؟ اه. شنو قلتي؟ قلت لك وين ساكنه؟ واسمك؟ اسبانيا. سميتي غيتا. اسبانيا. ساكنة في اسبانيا. الله يبارك، شحال في عمرك اختي؟ 20. اه 20. انا كنت حاسبك شوية كبيره، سمحي لي اختي، انا كنت حاسبك شوية كبيره، كنت حاسبك genre 25 هكذا. Non، عندي 20. سمحي لي، مانيش حاب نضيع لك الوقت. انا ما 20 سنة بزاف صغير عليا، لو كان جيتي 25 سنة ولا 26، يا صح 25. اش من صغيرة ديال تولد 10 هذه، الله يهديك، من صغيرة تخربق. انا بانت لي صغيره. انا باغي، راه المراة حدا كتكبر وحدا كتوتش، المراة قد ما خديتها صغيرة مزيانه لك، اش بغيتي؟ توكل على الله، هضر معاها صاحبي. OK، انا عندي دراري، صافي normal، انا متزوج déjà وطلاق، normal ولا؟ ما عندكش مشاكل صافي. مع العلاقة ديالك؟ انا سقسيك، انا parce que عندي زوج وليدات عايشين معايا معاهم، normal؟ آه، ولكن زعما واش ما عندكش مشاكل مع الطريقة ديالك؟ زعما نتوما مزيان؟ ما فهمتش. زعما واش انت والطريقة ديالك زعما ما كاينش مشاكل؟ هذيك اللي كنت مزوج بها ما عندكش مع مشاكل، des non. problèmes؟ Non، jamais jamais، non. احنا we always respectful، احنا ما زلنا بالقدر وما زلنا بالمحبه. I still take care of my kids، مازالني supportive كاع داك الشيء. زعما انا juste حبيت ولادك نقول صغار ولا للاسف. كبار؟ اه. ولادك صغار ولا كبار؟ 10 and 8، 10 سنين و8 سنين. زوجت صغير، انا زوجت I was 23، 23. مزيان الصراحه. وانت شنو، c'est quoi la situation تاعك؟ انا ما عمرني ما تزوجت، باقية لك. عايشه في اسبانيا مع والديك ولا وحدك؟ Non، بوحدي. اه بوحدك. واش داك لاسبانيا؟ If you don't mind me asking though. آه عادي، كملت mes études هنايا. اه الله يبارك، انا عندي في امريكا now 6 سنين. اه مزيان. حيدي يدك من فمك وهضري. حيدي يدك من فمك وهضري، راه دبانتك بدات كتسخن. اشنو هما الشروط ديالك انت اخويا؟ انا ما عنديش شروط، genre تاع شروط باينين. انا it's about the feeling، يعني لو كان تحس بلي كاينه حاجة يعني you can build on، حاجة اللي تقدر تبني عليها، I'm good. تسمى après tout هي الشروط تاعها، parce que هي الطفلة وهي المراة، هي اللي لازم تهضر على الشروط تاعها. لا لا، ولكن انت عندك دار. شوف دابا، انت بالنسبة لك انت المراة الزوجة ديالك ان شاء الله تعالى، واش تبغيها تخدم ولا تجلس في الدار؟ ما عندي aucun problème مع خدمة ولا هاد الصوالح، non، ما عنديش problème مع هادشي. يعني مرتك واخا تخدم تجلس ماشي مشكل؟ هذاك الشيء يرجع ليها، وانا ما عنديش problème في هادشي. L'essentiel على بالك باللي تقدر تعطي للمراة واش تحب تعطي لها في la liberté وهذه في la confiance، ومن بعد هي est-ce que elle est capable هذاك الشيء ولا non، ومن بعد انت تشوف، انت en tant que راجل انت تشوف، فاهم؟ وبالنسبة لباسم، شكرا، وبالنسبة للحجاب، واش غتفرض عليها الحجاب ولا لا؟ Non، ما عنديش قلت لك هذه تقعد حرية شخصيه، وانا ما عنديش هذه العقلية genre تاع حجاب لازم ولازم تكوني هكا ولازم تكوني هكا. انا لازم تبيني لي انت بلي capable la confiance تاعي، و capable انت ترجعي هذيك la confiance تاعي اللي ما نرجعش نشك فيك. انا ماشي FBI تاعك وماشي البوليس تاعك، انت هي البوليس تاعي، انت اللي لازم تحمي راسك ولازم تحمي هاد la relation. اذا تشوفي باللي الراجل اللي معاك. capable ويستاهل هذيك la confiance تاعك، امين. وانا same thing، يعني انا كي نشوفك بلي انت تستاهلي هذيك la confiance وتستاهلي، ما راحش نعسك وما راحش ندير لك. انا you look nice، you look cute، so it's up to you. انت واش الشروط تاعك في الراجل؟ انا صراحة ما عنديش شروط صراحه. لا، ضروري عندك الشروط. كيف ما عنديش شروط؟ كيما غادا هكا مدربه هكاك، كيفاش ما عندك شروط؟ ضروري المراة عندها شروط ديالها قبل ما تمشي عنده للدار، عنده كزوجة عندك شروط. اسمحي لي اويلي. شنو هما؟ عصبتيني انت، ما عندي شروط، مالك عاد هكاك ولا عندك شروط ديالك؟ لا، ما عندكش اويلي. شنو هما الشروط؟ ضروري المراة عندها شروط. غنشرط عليك اخويا هادشي دبري قجدري انت وياه، راه هو. لا، ما على باليش دروك، كيما قلنا الا هي قابله، انا مانيش عارف. انت ال famille ديالك فين كاينين؟ اختي؟ ال famille ديالك فين كاينين؟ عندي ماما في فرنسا والوالد تاعي في الجزائر. وعندك؟ و la famille كاع في Morocco. Hey, nice to meet you too. Hey Liz. Hi. Yeah, the door is open. Yeah, you can get in. واش انت يا اوبر؟ Yeah, انا برك خارج مع اصحابي دوكا، رايحين نتعشاو. Yeah, this is my friend. السلام عليكم. Hello. حبيبي. Yeah. ما ساري. كلمه، اللي نهضر معاك، كلمة كلمة كلمه. You're on TikTok live? Yeah, it's on TikTok. You عطيها التليفون، عطيها. Yeah, go ahead. اعطيها صاحبي. Hi. الو. Hi سلام. ديري الو، ديري لي الوراق ميريكان، وراق ميريكان، ديري لي الوراق تصوفيني. He's asking if you can give him papers for the US. دوزي معايا نمشيو الميريكان، الله يرضي عليك الحاجه. Yeah, she ويلي said, ويلي ويلي ويلي. Tell him, tell him. What is he doing? I'm sorry. No, we're on live. We're on live, yeah. He's screaming. I don't know why he's screaming though. Who's that? That's a girl that she came on live on TikTok. I don't know. No, they speak Spanish and they speak French. Hola.